ويك وكسي نفي ابن خالتك 24 ساعة كافي تليفون مسخم تاعك وكسي نفي ابن خالتك. يعني يابا انت ما هي ابن خالتي. يعني شوفوا واحد ايسي. اوه انت معامي ويك سوفه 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 اخياك سوفه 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 مو نفك انت 24 ساعة كافي تليفون مسخم ويك الله يا تكساية ويك بس ففعل مني انا سوسي نفك ايد انت سي نفي. تعال وياي ما حد السات عقيد سبيتي عاتي ات وياك ما حد السات عقيد سبيتي بس ايسي نفك. معهد الأستاذ عقيل الزبيدي للغة العربية، معهد أوائل العراق. ها بويه سونا قياية. والله بويه قياية كيس حلو كم من وين ما حد السات عقيد بسبيتي بس تسوى عياي رقم ومع السلامة.